كانت عندي عراضه وقلت علاش لا ما نشاركهاش معاكم. عراضه اللي كتجي هماويه وغزاله وحماقوا عليها ناسي، وتقدروا حتى لاخر لحظة وتوجدوها بلا قوة الوقفة. اول حاجة كندوزو نوجدوا ال roulé ديال الدجاج اللي كنحتاجو فيه يا اما صدر ديال الدجاج يا اما الكفتة. درت عليه البيض، ضفت معاه القزبر ومعدنوس، la chapelure وثومه محكوكه، هريسه اختيارية وشوية ديال la moutarde والعطريه اللي غتكون مكتوبة لتحت، مع شوية sauce soja وبصيله اللي كتكون مشحره او بورو اللي كيكون مشحر. كنطحنوا الكل مزيان، كنحطوا على جنب وكندوزو ناخذوا les épinards، كنطحنوهم مع شوية ديال الماء وكنصفيهم. تقدروا ما ديروش les épinards وتقدروا تكثروا les épinards على حسب اللون اللي بغيتو. كنخلطوا الكل مزيان وكندوزو ناخذوا papier cuisson اللي كيكون مدهون بالزيت وكنحطوا عليه ال roulé ديال الدجاج ديالنا او الكفتة ديال الدجاج، وكنبداو نقادو هكا وحنا كنتعاونوا بالزيت في ايدينا. كنديروا عليه ال fromage وكنديروا la dinde fumée بالبزار كيجي فيه بنين صافي. وكنبقاو نجمعوا هكا ال roulé ديالنا بال papier cuisson. انا عاودت papier cuisson اخر ودرت ليه papier aluminium، ضروري ما كنسدوه من الجناب مزيان وكندخلوه في الفران يطيب. تقريبا غياخذ معكم 45 دقيقة. كندوزو هنا كنوجدوا la salade اللي فيها ايبلي مسلوق، فيها الخيار، فيها مطيشه، الطون، الزيتون، شوية الفرماج اختياري وشوية القزبر ومعدنوس. وهنايا la sauce اللي غنخلي لكم مكتوبة لتحت. كنخلطوا الكل مزيان وكندوزو نحطوها على جنب تبرد. هنا كيكون طاب ليا ال roulé كنحيدو les papiers وكندهنو بالبيض وشوية sauce soja وشوية الخل وكنرجعو يتحمر، ضروري خصو يتحمر. وهنايا كنوجدوا sauce champignons اللي غنخلي لكم المقادير ديالها كاملة لتحت. هنايا كنشكلوا la salade ديالنا في ال moule اللي عندنا وكنقدموا معاه les roulés. Les roulés كتقدموا مع la sauce champignons. جربوها وردوا عليا بالصحة والراحة.